كنقول اللاعبين المنتخب الوطني يجيبوا الكاس من الغابون ويفرحوا الجماهير المغربيه، وهذا الشيء اللي كنتمناو. وحنا مجبو حنا هنا في الملعب اللي كي Port-Gentil اللي كيتريناو فيه المنتخب، وكنقول لهم فاز سعيد، وكنقول لهم غدا يفرحونا ويكونوا رجال، وديما مغرب. يعني الابن ديالي تسالى القراية ديالو عاد جبتو، كنت غنجي قبل، لكن الحمد لله حنا موجودين. وكنطلب من اللعابه قدموا، انا تفرجت غير في التلفازه ولكني عجبوني رجال، وان شاء الله غدا كنتمنوا ان شاء الله يقدموا شي مقابله جيدة وندوزوا لل demi-finale ان شاء الله. راه المنتخب الوطني قدم واحد ديما كوديما خويا، قدم واحد الدور اول في المستوى، والحمد لله ملي شفنا هذيك القتالية وذاك اللعب الرجولي اللي لعبوه، ما كان علينا غير نجيو نشجعوا المنتخب، وان شاء الله مربوحه ان شاء الله، وال finale ان شاء الله هذا العام هذا. جينا من مدينة تيزنيت، يعني كنمثلوا مدينة تيزنيت هنايا في الكابون. حنا جينا نساندوا اسود الاطلس يفرحونا كما فرحونا في المقابلات يعني الفايته. ان شاء الله متفائلين الخير ان شاء الله. ان شاء الله نكرسوا العقدة ديالنا، العقدة المصرية اللي ربحناهم في 12 ماتش، ربحونا في deux matchs ان شاء الله، وحنا من جايين من الاقاليم من الجنوب باش نساندوا المنتخب الوطني، والله نصر سيدنا.